شفتوه؟ هسه جاي يكافحون بالنار. طفى نار، من طفى وكمل شو يسوي؟ يدخل للبنايه، خاف اكو شيء، تم عملية البحث. بحث شغلات، اذا اكو شغلات ثمينة يطلعها، والبقية يعزل المحترق عن الغير المحترق، ويقومون بعزل المواد يطلعوها برا الصالحة. وبالاخير اذا اكو شيء قلنا احنا قبلهم، احنا ندخل اذا اكو واحد مصاب نطلعه. هسه نفرض اكو واحد هنا، اكو نفرض اكو واحد مصاب جوا، شو نسوي احنا؟ شو نسوي؟ شفت الجهاز المساعد اللي سواه؟ ينزل بس الجهاز ها عيني، ويطلع عليه يشيله يطلعه لبرا، يوديه.